Bonsoir les amis, ça va, vous allez bien؟ مرحبا بكم في تاني او ثالث فيديو معايا، وكنبغي نشكركم بزاف على لي لايك ديالكم، على لي زابونمون ديالكم، على الدعم ديالكم. ونتمنى الدرس ديال اليوم يعجبكم بزاف، حيت هو مهم بزاف وكنخدموه يوميا. يعني خصنا نفهموا هاد لو كور باش نوليو ندويو به. داكوغ، الدرس ديالنا اليوم هو لو فيتور بروش. شنو كيعني الفيتور بروش؟ الفيتور بروش هو المستقبل القريب، يعني شي حاجه اللي غتوقع في المستقبل، ولكن ماشي المستقبل البعيد. المستقبل القريب يعني من هنا للعشيه، من هنا لغدا، من هنا للسيمانه، المهم شي وقيته اللي غتكون قريبه. داكوغ، اول حاجه كيسكو سي لو فيتور بروش. Le futur proche est un temps de conjugaison. Il y en existe plusieurs en français, comme le présent, le passé composé, l'imparfait. نشرح لكم اون arabe. المستقبل القريب هو واحد لو طون، واحد الوقت بحالو، واحد لو طون بحالو، بحال البريزون الحاضر، بحال الباسي كومبوزي يعني الماضي المركب او لامبارفي، كنستعملو في الفرنسي. مي le futur proche ne se trouve pas souvent dans les livres parce que c'est un temps qu'on utilise surtout à l'oral pour parler de façon informelle. Mais attention, même s'il n'est pas dans les livres, mais il est très important et on l'utilise chaque jour. يعني هاد الفيتور بروش ما كنلقاوش في لي ليفر، في لي رومون، مي هو مهم كنستعملوه على لوغال، في الهضره ديالنا اورالمون. داكوغ، هو مهم بزاف وخصنا نعرفوه حيت كنستخدموه بريسك tous les jours. D'accord? Comme son nom l'indique, le futur proche sert à indiquer qu'une action se passe dans le futur, mais dans un futur rapproché. كيف قلت لكم يعني كنستعملوه في الحاضر، ولكن الحاضر القريب. Pour conjuguer futur proche, ça prend deux verbes. Le premier verbe aller conjugué au présent de l'indicatif, puis on ajoute le deuxième verbe à l'infinitif. نشرح لكم مزيان ونبسط لكم باش كلشي يفهم. قلنا بان الحاضر القريب اللي هو الفيتور بروش كنستعملوه يعني ملي كنبغيو ندويو على شي وقت اللي غيجي، شي حاجه غنديروها من هنا السيمانه، من هنا للعشيه، من هنا لغدا، يعني ماشي من هنا لشي وقت بعيد. داكوغ، كيفاش كنكونجوغيو هاد لو فيرب؟ مناش كيتكون الفيتور بروش؟ كيتكون من لو فيرب الي كونجوغي او بريزون، يعني لو فيرب الي في البريزون كنزيدو عليه بوي اون اجوت لو دوزيام فيرب ا لانفينيتيف، يعني من بعد كنزيدو عليه لو فيرب الي كنحولوه للبريزون، كنزيدو عليه لو فيرب، اي فيرب اللي غنستعملو في لانفينيتيف. لانفينيتيف يعني داك الفيرب ما مكونجوغيز، ما محول حتى شي طون. نعطيكم امثله باش تفهموا. اول حاجه خصنا نعرفوا شنو هو لو فيرب الي او بريزون، هذه خصنا نحفظوها. لو فيرب الي او بريزون كيف كتشوفوا كتبت لكم جو في، tu vas, il ou elle va, nous allons, vous allez, ils ou elles vont. كنزيدو عليها لانفينيتيف. نعطيو امثله دي زيكزامبل باش تفهموا احسن. Je vais au cinéma ce soir avec mes amis، يعني سوف أذهب إلى السينما هذا المساء مع أصدقائي. داكوغ، هنا كندوي زعما شي حاجة غنديرها في المستقبل ولكن القريب، من هنا للعشية. Je vais au cinéma ce soir avec mes amis. مثال تاني، tu vas à la mosquée، سوف تذهب إلى المسجد. Il ou elle va partir en voyage، يعني هي أو هو سوف يذهب في سفر، يعني هاد الأيام، هاد السمانة، يعني في وقت قريب. Nous allons se réunir ce soir، سوف نجتمع هذا المساء. Vous allez vous préparer pour sortir، سوف تحضرون أنفسكم للخروج. Ils ou elles vont se lever tôt demain، يعني سوف ينهضون باكرا غدا. On utilise souvent le futur proche avec bientôt, dans, cette semaine, dans 12 jours, etc. يعني الفيتور بروش كيجي احيانا مع bientôt هي قريبا. مثلا نقولوا bientôt par exemple bientôt je vais voyager، يعني قريبا سوف اسافر.
دون كتعني هنا من هنا dans quelques minutes je vais sortir يعني من هنا دقائق سوف أخرج. Cette semaine je vais organiser une fête يعني هذا الأسبوع سوف أنظم حفلة. كذا هو مثال نفس هادو غير أمثلة يعني الفيتور بروش نقدروا نستعملوه مع بزاف. هذا عطيتك غير أمثلة من بزاف الأمثلة. داكور دابا غنمشيو لي فيرب برونومينو او فيتور بروش. شنو هو الفيرب برونومينو؟ هما لي فيرب اللي كتكون مثلا سو لوفي سو بريباري. هادو هما لي فيرب برونومينو. الا بغينا هاد لي فيرب برونومينو نخدموهم في الفيتور بروش كيفاش؟ مثلا غناخدو غير مثال واحد باش تفهموا غتابليكيو كاع على كاع لي فيرب. ناخدو لو فيرب مثلا سو بريباري. سو بريباري هي انا كنوجد النفس ديالي كنحضر راسي. نعطيكم مثال je vais me préparer. انا كنحضر راسي دابا. الا دويت عليك انت كنقولوا tu vas te préparer. il ou elle va se préparer. nous allons nous préparer. désolé, vous allez vous préparer. ils ou elles vont se préparer. alors هذا هو لي فيرب برونومينو في الفيتور بروش. كنخليو جو في اللي قلنا ديما الفيتور بروش كيجي مع لو فيرب الي في البريزون هما هادو. جو في tu vas il va elle va nous allons vous allez elles ont. الا كان لو فيرب برونومينو الا كنا كندوي عليا انا غنقول جو في مو ونزيد على الانفينيتيف بريباري لوفي على حساب الفيرب اللي بغيت تقول. الا قلتي tu vas غتقول te préparer. il ou elle va se préparer. nous allons nous préparer. vous allez vous préparer. ils vont vous préparer vont se préparer. يعني هذا غير مثال عطيتو لكم وغتابليكيو على اي فيرب بغيتو تخدموا به. مثلا نقولوا لوفي غنقولوا جو في مو لوفي. غنرومبلاسي البريباري بلوفي. داكور. لا نيغاسيون يعني النفي. بغيت نقول انا ما غاديش نوجد راسي. لا نيغاسيون كتجي اونتر لو فيرب الي في البريزون يعني جو في كنجيو في هاد جو في وكنديرو نو با كنديرو جو نو في با. d'accord يعني je ne vais pas me préparer. tu ne vas pas te préparer. il ou elle ne va pas se préparer. nous n'allons pas nous préparer. vous n'allez pas vous préparer. ils ou elles ne vont pas se préparer. إذا كان هذا هو الدرس ديال اليوم. درس بسيط جدا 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 مي اتونسيون كنستعملوه بزاف يعني خصنا نفهموه مزيان. نتمنى نكون شرحت لكم بواحد لا فاصون سهله وفهمكم اللي غنوصيكم عليه في الفيتور بروش. حاولوا تحفظوا مزيان لو فيرب الي في البريزون كتوليو تشدوا غير لانفينيتيف وكتزيدوا عليه. كان لي فيرب برونومينو كتزيدوا مو تو سو نو فو سو وكدويو. الا كانت في لا نيغاسيون كناخذوا لو فيرب الي في البريزون كنديرو نو با جو نو في با و انسي دو سويت. ميرسي عليكم ونتمنى نتلاقاكم في كور ثاني ونتمنى الكور ديالي يكون عجبكم. الا عجبتكم لاشين ديالي ما تنساوش تابونا وديروا لي لايك وتخليوا لي شي كومونتير سوا دي زابريسياسيون دي كريتيك ماشي مشكل الدنيا هانيه. ونتمنى الكور ديالي يعجبكم وميرسي بوكو. ا بيانتو.